80، احكي وياه سكايب ما يرد. صارت الساعة ب9، رد علي، قال اعطيني رقمك. حولت الاسي، رقم الاسي قال مقفول. قلت له okay، راح اجيب لك رقم الاثير واتصل عليه. اعطيته رقم الاثير، اتصل عليه، قلت له تعال بالناصرية يم الزراعة، راح انا انتظرك هناك. قال ماشي. شو تعال خلينا نشوف الفيديو شلون من ما اجي وشتلنا بالشمس بالناصرية. حبايب. يلا. السلام عليكم، شلون؟ السلام على طيزي، يلا كمل. حبايب. نرجع اليوم ويا فروخ الناصرية. تاج راسك، لا تقول فروخ، ترى فروخ ناجوك جو الجرس. حسام الموالي الفرخ عبد حبيبي، الفرخ ناجح جو الجرس، لو بخير تعال للناصرية، okay؟ خلاص. قال لي تعال للناصرية، اول شي خل اسمعكم تسجيل وبعدين نحكي. حبيبي، مال تقول انا بالناصرية بني خلي ولا مراتك. اول شي انت قاعد على الحاسبة، ومن اتصلت علي على ال phone فاتح المايك مال الجهاز ومصور هذا كلامنا اللي انا وياك برنامج Studio Cam 7، وهذا اسم البرنامج، خاف تقول انت. يلا كمل. يلا. ابني القهوة، يلا تعال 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 ابن القهوة، تعال الشارع حبوبة. هسه هاي. يعني انت ما تستحي؟ قلت لك تعال بالناصرية يم الزراعة، تقول انا هسه بالحبوبي. بابا، لو تجي لو ما تجي لا تشتمني بالشمس. شبيك تخاف؟ انا ادري بيك تخاف. تدري شنو؟ انا اقول لك شنو، من قلت لك اذا تجي للناصرية ما ترجع لها، فانت خفت. يلا كمل الفيديو. بالناصرية، تعال الشارع حبوبي. ولك ابن القحبة اطلع، ها ولك فراغ خاف دك تبن. حبيبي، تبني بحلقك. يلا كمل. طلعتك الساعة ب8 فرق. حبيبي، يا الساعة ب8، انت طلعت الساعة ب9. تشوف كلامك بالسكايب، ايش الساعة توعدنا انا وياك؟ ب9. يلا كمل. ايه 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 ايه، ولك ابن القحبة طلعتك الساعة ب8 وهسه الساعة ب10:30، ولك هاي الناصرية. حبيبي، شنو هاي الناصرية؟ اصلا انت لا جاي للناصرية ولا شيء، قاعد عند اهلك وتخابرني بال phone مالتك وتقول انا بالناصرية. على كس امك اكبر. شنو هاي التفلة يا اخوي؟ لا تقعد نجنان، ما بينا حيل. يلا كمل. مخانته، يلا انقلع يلا. صور كس امك هسه. ايه، شوف الفيديو مالتك هسه راح ينرفع. تقول انت الفيديو مالتك هسه راح ينرفع، انت غير بالناصرية، شلون تقول الفيديو راح ينرفع؟ شوف، حتى كذب ما تعرف تكذب. يلا كمل. يلا كس امك انقلع. ابن القحبه واقف له هسه انا بشارع حبوبي يم البوابه ويقول. حبيبي، يا بوابة ابن القحبة؟ اكو بوابة بالحبوبي؟ قول الفلكي، شنو بوابة؟ ماكو بوابة، حتى كذب ما تعرف تكذب. يلا كمل. لا، انا على ابوك. اقول لك يا ولد، مرخصتك سؤال. تفضل حبيبي. هذا صاحبك ما ادري يعود لك، مخليه قاعد يمك ويحكي وياك. حبيبي، ما ذني، بطل سوالفك. بيك خير، مثل ما وعدك تواعدنا ونشوف ياهو الزلمة. مال تخلي واحد يمك يحكي وش اي حبيبي، اي هذا الشارع ما ادري شنو، تاني بطل. okay حياتي، يلا تكمل. هاي من الناصرية شارع حبوبي من البوابة انا واقف. يا بوابة حبيبي، يا شارع الناصرية يا حبوبي. حبيبي، اذا تريد تشذي قل لي حسام، انا واقف لك بالحبوبي يم الفلكي. هسه؟ اي صحيح. ماشي. يقول له اي صحيح، هذا صاحبه قاعد يمه، هذا صاحب هم مثلك اثول. مشكور. ابن القحبة. سمعتوا التسجيل شباب؟ يعني انا خابرتك، قلت لك وصلت للناصرية. حبيبي، اصلا انت ما خابرت، انت الساعة ب9 طلعت عود جايني للناصرية، انت صارت عليك الساعة ب10، عود اريد اشوفك صار بك بالطريق، ادري بك انت ما تجي، بس اتصلت عليك خمس مرات من 6، القى رقم مالتك مشغول، قلت هذا جاي يزحف هسه، وانا قاتلتني الشمس، قلت خلنا نشوفه لوين. والله ابو العيورة، لو تجي لو ماكو ما تجي، لا تدوخ الناس، okay؟ مرة واحدة صير زلمة. تقول لي كذاب؟ شنو انت عندك طيارة ساعة ونص سويت؟ لعد انت شنو؟ من تشتني مو كذاب؟ طريق ادري ادري القحط، وانت وين؟ كلها 160 كيلو، وين؟ 160. انت بالناصرية، السيارة جارجر ايش قد تريد؟ شنو جارجر حبيبي؟ اسمه شارجر بالمعيد. تسوي لك طريق تسوي لك اياه 4 ساعات، ولك هي بغداد من البصرة لبغداد بالجارجر 4 ساعات. هي اكيد من الناصرية لبغداد 4 ساعات، يعني من الناصرية للبصرة ساعتين، من البصرة لبغداد ساعتين، ايش قد صار؟ 4 ساعات. okay حياتي، واذا تطلع من البصرة لبغداد ساعتين، لا تقول 4 ساعات ابو المعين، حتى الطريق ما تعرف. تريدها من البصرة للناصرية ايش قد تسوي لك اياه؟ يعني وصلت لكم وقلت لكم طبيت محافظتكم، دست على راسكم. شلون دست على راسنا؟ قابل كاتلني بمحافظتي؟ بابا، تدري لو لازم مكاني يكرم الله قلت لك وشمت بالتوالي يكرم ونفسي. وقلت لك تعال للشارع حبوب يم البوابة. حبيبي، يا بوابة تحكي عليه؟ اسمها الفلكي، بوابة ما عندنا بالناصرية، هاي عبالك بالبصرة انتم حيتنا. والله تتمسك بكلامك، مخام تودي المخام وشوفوا تعرف. المخان هاي تعلمتها من سيادك حسام، مو؟ يلا كمل، هو انت طفل تتعلم من سيادك حسام. لو اوريكم اول مرة الكلام مال تبعه، يعني طلعت لك الساعة ب8:30. شوف، انت من الساعة تقول الساعة ب8 طلعت لك، شوف هنا يقول بالسكايب طلعت لك الساعة ب8:30، شوف شباب. يعني طلعت لك الساعة ب8:30. ونص صارت، من ساعة تقول ب8، على شرفك. وصلت لك الساعة ب10:30. وصارت الساعة ب10، واتصلت عليك ست مرات ما رديت علي، ظليت ألح اتصل عليك، من هذا ما جاوبت تقول الساعة. ليش ساعة تريد نوصل لك؟ شوف شباب، اول شيء اعطانا هذا الرقم لا. حبيبي، أول شي اعطيتك الرقم الآسي، قلت مقفول، اعطيتك رقم الأثير، اتصلت عليه وعدتك بس ما جيت، طفرت، يلا كمل. آسي. خابرته طلع الرقم مقفول، كان يقول هاي انت تجي، قلت له ابني القعبة. بابا، شنو مقفول؟ غيت وعدنا انا وياك وطفرت، شنو مقفول؟ موبايلك ايش فيك قافله؟ كان يقول لي هذا رقم، قلت له بابا إيش ما يقول تعرف تحكي. هم تقول مقفول، قلت ابني رقم جاي لا يمكن الاتصال بها حاليا، تراكم قيمة ماشي سلك جراحة بالرفع تسأل صوته انا جاي اتصل عليه انه بسبب من القحبة طان رقم اثير، نقول اتصل على هذا الرقم، صار زين ما عود عليه على هذا الرقم. بابا، انا اعطيتك رقم هنا لي ساعة تقول مقفول، ساعة تقول غير موجود، يلا. يعني كمل. القحبة طبيت محافظتكم وهنتكم ولا؟ والله شلون هنتني؟ قابل كاتلني يا حبيبي، اصلا انت قاعد عند اهلك وتصور بكلامي وتقول جاي انا بالناصرية، اصلا انت اكبر كذاب، ما بيه خير، لو تصير مرة واحدة زلمة كان الناس كلها تحترمك، بس انت طفل في يوم واحد جاي هاينك بالنار. جواب منكم طلع شغلة ثانية. تعالوا شباب شوفوا هاي الصور، طبعا هو ترى ما وهاي مال الصورة هاي جايبها من الزواحف مالتك وتقول مالات حسام. شوف حبيبي، ذني مالاتنا كنا نسوين على غيرك، ما تعبرنا علينا ما يمشي، شوف لك جدد وتعال. وهذا الثاني ملكة بجمال هذا سليم. انا رقم خواتك يا ابن القحبة. اي مو قاعد شبح مشاكل العراقي. شوف حياتي. تحدي ما تحدي، نرجع ونقول تحديك فاشل. بابا انت ما بيك خير، انا وعدتك بتحفظ المكان وانت تطفر وتقول انا بالناصرية حسن. حبيب، هاي انا صرت تحكي عنها. حبيبي، انت لو زلمي كان جيت الناصرية، مو قاعد عند اهلك وتقول انا بالناصرية في حياتي. يلا المهم، انا راسي شامخ، قد كلمتي، قلت لك بهذا المكان ورحت بيه، بس انت ما اجيت. يلا، peace out. اترك درب.